كما هنأ رئيس جمهورية الكونغو السيد دونيس ساسون غيسو باسم الشعب الكونغولي والحكومة وباسمه الخاص رئيس الجمهورية إثر فوزه في الانتخابات الرئاسية بعهدة جديدة. الرئيس الكونغولي أشاد بمستوى علاقات الصداقة والتعاون القائمة بين البلدين، معبرا عن استعداده لتطويرها بما يخدم الشعبين المحترمين، ومجددا للسيد الرئيس تمنياته بمزيد من النجاحات في مهامه السامية.